السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ سارة ماما ألجيريان. اليوم من تحضيرات العيد إن شاء الله حبيت نتقاسم معكم هذا الكاطو اللي بزاف بنين واللي مليح للأعياد للمناسبات. بزاف كاطو، هذا الكاطو بزاف أشباب. المهم نبداو الوصفه تاعنا. عندنا في هذا الكاطو نسحقو 500 غرام تاع لا مارغرين، انا نستعمل فلوريال. نسحقو 3 جون دوف، نسحقو 2 ليفور شيميك، ونسحقو كاس سكر غلاس، ونسحقو 2 à 3 كويير تاع الكاكاو، ونطمو بلا فارين تاعنا اللي تكون غربلناها ديجا. نبداو على بركه الله. نديرو لا مارغرين تاعنا، نزيدو لها 3 جون دوف، وهنا انا استعملت لاغام تاع الشوكولا يعطيلو ان تري بوغو. هنا لو سكر غلاس تاعي انا دوك لازم نعاود نصفيه باسكو داليك شغل حبات حبات. نخدم هذا الخليط تاعي مليح بيدي، ولازم الزبده تاعي لا مارغرين بلوتو تكون عندي بزاف ملي خرجتها من الفريجيدير، مينيموم ساعه ونص. نخدمو مليح ومن بعد نزيدلو الكاكاو. والكاكاو كي نروحو نشرو الكاكاو اللي يكون لا كولور تاعو كلير ويكون فيه ريحه بنينه، هذاك يجي الكاطو تاعو بزاف شباب. حنا مخرجين دراهم على ماشي نشرو حاجه اللي بنينه وتجينا هايله في نوغاتو. ومن بعد نولي نزيد لا فارين ومن بعد الخميره بالعقل حتى نتحصلوا على عجينه. هذيك العجينه تكون طريه، ما تكونش طريه بزاف باسكو كي تكون بالزبده وطريه بزاف تولي كي نديروها في الفوق تتحل كامل، تتسطح كامل، وما تكون يابسه حتى تولي احجر باش تجينا مبسه وباش تجينا هشيشه. ومن بعد نروح لو بلان دو طرافاي تاعي، نرشو كاع بلا فارين، نحط اون بول هكا نقسم هكا خبيزه تاع هذاك لاباط، ونحطها فوق لو بلان دو طرافاي، ونفتحها بالحلال هكا واحد 2 à 3 مليمتر. ومن بعد تطبع بالطابع تاع لو كور تاع القلب، ونحطها في الفوق الطيب على درجة حرارة 180 درجة مئوية حتى 200 درجة مئوية، وكل وحدة تعرف الفوق تاعها كيفاش يخدم. كي يكون لو فوق فونتيلي راهو ما يطولش بزاف طياب ويطيب من الفوق ومن التحت على فوا. ومن بعد حنجوزو لاكريم تاعنا. هاد لاكريم نديروها بين الحبه والحبه تاع الكاطو. واش نستعملو فيها؟ نستعملو 250 غرام تاع مارغرين فلوريال. هاد لا مارغرين فلوريال خرجت غير كيما والقول تاعها بزاف بنين، القول تاع الزبده. نديرو 250 غرام ونفرغو مليح الباطا كاع بالمغرفه باسكو التبذير ربي ما يحبوش. نزيدولو نص كاس سكر غلاس، بريسك ان فير، مي انا ندير نص كاس وكل واحد يحب يدير شحال حب. نزيدولو نص كاس تاع العسل، ونزيدولو 4 مغارف تاع لا شونتيي. ونطلعهم مليح بالباتر حتى تولي نتحصلوا على اون كريم بيضه. تشوفوا معايا هنا كيفاش راهي تطلع لا كريم تاعي وكيفاش راهي فرصه تولي بيضه.
نعمر لا كريم تاعي في اون بوش ادوي باش تجيني الخدمه براتيك، ونبدا نديرها كاع شويه شويه فوق كل وحده، ومن بعد نليمهم. هايليك انا راني غطيت كامل الكاطو تاعي، نغطيه، ومن بعد هذيك لا كريم اللي تخرج نمسحوا بها كاع لي بور تاع الكاطو، باسكو هذا الكاطو حنعاودو نرمدوه. كي نرمدوه لازم له حاجه اللي يلصق فيها، هذاك الشيء اللي نرمدو به. ومن بعد جزنا نبريباريو، عندنا نواه كوكو تاعنا درناها في بلا، نحطوه في الكوشه و طون طون نطلعو عليه. ومن بعد هذيك كي نشوفوا لا كولور تاعو ولات ان بو غوز، واش نديرو نجبدوه من الفوق، نحطوا له كاس تاع السكر ابوبري انفيرون كاس تاع السكر، ونديرو له 4 5 كويير تاع الكاكاو. هذيك الكاكاو اللي قلنا عليه لا كولور تاعو كلير وريحته بنينه، نديرو بالعقل بالعقل حتى نلحقوا لا كولور اللي كنا حابينها تاع تاع باش نرمدو هذاك الكاطو تاعنا. يجي بزاف هذاك النواه كوكو، يجي بزاف الكو تاعو بنين مع الكو تاع الكاكاو، يعطي بنا تهبل. ولازم يكون عندنا النواه كوكو تاعنا يكون سخون باش يدخلوا كاع هذوك المكونات في بعضهم. ومن بعد نشدو البانسو ونمسحو كامل من الفوق هذيك الكاطو تاعنا بالمعجون، ومن بعد نرمدوه في هذاك النواه كوكو تاعنا. هايليك نزيد معاكم هاد الحبه تاني. ومن بعد واش نديرو، نشد الكاكاو نسبودري شويه بوغ لا ديكوراسيون برك فوق الحبات دياولي. هاوليك الكاطو تاعي في طبق التقديم، ان شاء الله ينال اعجابكم. اذا اعجبكم الفيديو ديروا لي لايك وديروا لي اشتراك، ودمتم في امان الله.